أهلا بيكم أصدقائي طلبة وطالبات الصف الثالث الإعدادي تجريبي ولغات تريب 3. بنراجع مع بعض من خلال حل امتحانات الماث لسنة 2021. هنبدأ النهاردة بحل امتحان الجيومتري محافظة القاهرة لسنة 2021. يلا بينا، جهز ورقة وقلم، جهز الكالكليتر، ويلا نحل مع بعض. أول سؤال معانا كان بيقول choose the correct answer from those given. Number 1, if sine x equals half, where x is the measure of an acute angle, then x equals how many degrees؟ طبعا احنا معانا الساين x equals half، يبقى علشان اجيب angle x محتاج امشي الساين بالشيفت ساين، يبقى شيفت ساين half. نجيب الكالكليتر وندوس شيفت ساين half 1 over 2 تديني 30 degrees. نروح كاتبين equals 30 degrees ويبقى نختار letter A. شوف السؤال اللي بعده. Number 2 في التشوز بيقول لي the straight line whose equation is y equals 3x plus 4 intercepts from the positive part of y-axis a part of length how many length unit؟ لازم يا شباب نبقى عارفين ان دايما الايكويشن بتاع الستريت لاين بتكون y equals mx plus c. مين الام؟ هي السلوب، ومين السي؟ هي الانترسبتد بارت from y axis. هو هنا بيسأل على مين؟ هو هنا بيسأل على الانترسبتد بارت from y axis، يبقى على طول بيسأل على الفور، يبقى نختار مع بعض letter B. نشوف السؤال اللي بعده. Number 3 من الأسئلة التراكمية اللي بيقول the measure of the exterior angle of an equilateral triangle equals what؟ طبعا لازم نبقى عارفين من prep 2 إن أي equilateral triangle بيكون ال 3 sides equal in length وال 3 angles برضو equal in measure، وكل angle فيهم بكام؟ ب 60. هو بيسأل على الاكستيريور انجل. الاكستيريور انجل للايكويلاترال تراينجل دايما بتكون 120 degrees. ليه؟ اما بتقول ان هي supplementary لل 60، اما بتقول ان هي equal the sum of two non-adjacent interior angle. اما بتجيبها 180 minus 60، اما بتقول ان الاكستيريور انجل ديت equals البلس بتاع الاثنين اللي مش جنبها 60 plus 60، او نبقى عارفينها على طول وحافظينها 120 degrees. Number 4 في التشوز بتقول if triangle ABC congruent، دي علامة الكونجرانسي للتريانجل XYZ then AB equals what؟ طبعا من prep 1 طالما two triangles congruent يبقى معنى كده angle A congruent لانجل X أو measure of angle A equals measure of angle X. تاني angle اللي هي measure of angle B بتكون equal measure angle Y، و measure of angle C بتكون equal measure angle Z. طيب وإيه كمان؟ السايدز كمان AB بيكون equals اللينس بتاع ال XY، وال BC equals ال YZ، وال AC equals ال XZ. هو بيسأل على ال AB. مين corresponding لل AB؟ برافو عليك، XY. يبقى نختار letter D اللي مكتوب فيها XY. في number 5 بيقول لي the equation of the straight line whose slope equals 1. يبقى هنا مديني السلوب M and passes through the origin point is what؟ لازم تبقى فاكر ان اي equation بتاعت straight line الفورم بتاعتها y equal mx plus c، لكن لما يقول لي passes through the origin point 0 0 فالسي ساعتها بتبقى equal 0، يبقى الايكويشن هتكون y equals mx.
الام عندنا equals 1. مش معقولة واحنا في تالتة اعدادي هنقول 1x، فبقول على طول y equals x. هي ديت الايكويجن المطلوب. يبقى نختار مع بعض letter D. شوف السؤال اللي بعده. آخر سؤال معانا في تشوز نمبر 6 بيقول the angle whose measure is 30 supplements an angle of measure equals what. افتكر معايا كده ان احنا عندنا two words، واحدة اسمها supplementary يعني بمجموعهم هما الاثنين 180، و complementary يعني السم بتاعهم هما الاثنين ب 90. احنا هنا بنسأل على supplementary of 30، فاروح عامل 180 degrees minus 30 equals برافو 150 degrees. يبقى السبلمنتري بتاعة 30 اللي بتكملها 180 نختار مع بعض letter C. السؤال اللي بعد كده نمبر 2A بيقول لي without using calculator prove that إن 4 sin 45 times cosine 45 degrees equals to showing the steps of the solution. ركز معايا. أول حاجة تعالى نفتكر كده التريانجل بتاع ال 45 كان isosceles triangle، وكان الانجلز ديت ب 90 ويبقى التو انجلز ب 45، فالريشيو ما بين التو سايدز كانت 1 to 1، ومن بايثاغورس ده كان روت 2. طبعا حتى لو انت بتبقى بتعملها بالكالكليتر واحده واحده لازم تبقى عارف التريانجل بتاع ال 45 هيبقى شكله ايه. تعالى كده نكتب الليفت هاند سايد اللي هي 4 ساين 45 كوساين 45 degrees. دي equals ادي ال 4 ساين 45 opposite over hypotenuse يعني 1 over root 2، كوساين 45 adjacent over hypotenuse اللي جنب الانجل over الهايبوتنس يعني 1 over root 2، يعني دي 4 times half نص ال 4 equals 2 اللي هي الرايت هاند سايد. كل اللي عليك في مسائل البروف ذات بتحاول توصل من الليفت هاند سايد للرايت هاند سايد، او بتحاول توصل من الليفت هاند سايد لحاجه معينه وتسميها نمبر 1، والرايت هاند سايد توصلها لنفس الحاجه وتسميها نمبر 2، وتقول from 1 and 2 الليفت هاند سايد equals الرايت هاند سايد. ده كان سؤال بسيط خالص. تعال نشوف اللي بعده. في 2B بيقول لي find the equation of the straight line which passes through the point 1, 2 and is parallel to straight line whose equation is y equals 3x plus 5. احنا عايزين نجيب الايكويجن، يعني احنا عايزين في الاخر تبقى معانا الفورم ديت. عايزين نجيب الام وعايزين نجيب السي. الستريت لاين الريكوايرد اللي انت عايزه parallel للستريت لاين اللي هو مديهولك، يبقى بالتالي M1 equals M2. طالما الستريت لاين الأولاني parallel للستريت لاين التاني يبقى السلوبس equals بعض. طب منين أجيب السلوب بتاع الستريت لاين اللي هو مديهوني؟ السلوب هو الكوفيشنت اوف x طالما y لوحدها. طول ما y لوحدها السلوب هو النمبر اللي لازق في x. يبقى معنى كده ان M1 equals M2 equals 3. يبقى ديت اول حاجة انا جبتها، قلت ان y equals 3x plus c. عايز اجيب السي. اجيب السي او الانترسبت بارت ازاي؟ اما يكون هو قالها لي في المسألة ما حصلش، اما يكون الستريت لاين passes through 0 point ويبقى البوينت دي هي السي، برضو ده ما حصلش. لكن اللي حصل ان هو اداني بوينت موجودة على الستريت لاين، فاقول له since ان ال 1,2 belong to ال، طالما البوينت اللي انت مديهاني موجودة على اللاين اللي انت عايزه يبقى هي satisfy its equation. يعني ايه satisfy؟ يعني بتحقق الايكويجن. برضو يعني ايه؟ يعني ممكن اشيل كل x واحط 1 واشيل كل y احط 2. تعال نشيل الواي كده ونحط 2 وادي 3 تايمز ال 1 بلس السي، يبقى 2 equals 3 plus c.
أنا عايز السي، يبقى تعالى نمشي ال2 الناحية التانية بالماينس، يبقى 2 minus 3 equals C. نحسب ديت 2 minus 3 برافو بنيجاتيف 1. كده أنا جبت السي. ارجع اعمل بيها substitute في الإيكويجن. يبقى الإيكويجن عبارة عن y equals 3x plus نيجاتيف 1. مفيش حاجة اسمها بلس نيجاتيف، أنت شاطر. يبقى نيجاتيف 1 على طول، بوزيتيف نيجاتيف بنيجاتيف على طول. يبقى هو ده أو هي ديت الإيكويجن اوف ستريت لاين اللي هو عايزه. نشوف اللي بعدها. السؤال نمبر 3 في A بيقول لي find the value of x which satisfies that x sin 30 equals sin 30 cosine 60 plus cosine 30 sin 60. سواء هو قال أو ما قالش، السؤال ده لازم يكون بالستبس من غير كالكليتر. حتى لو أنت هتعملها بالكالكليتر هتعوض عن واحدة واحدة وإلا هننقص. طيب اللي عايز يعملها بدماغه من غير كالكليتر، افتكر معايا كده كنا بنعملها ازاي. كنا بنرسم 30 60 تريانجل. هنا الانجل 30 وهنا 90 وهنا 60. الريشيو دايما السايد الاوبوزيت لل 30 هاف الهايبوتنس، ومن بايثاغورس ده 3. احنا عايزين الاكس، فالاكس دي unknown. ساين 30 يا اما من التريانجل يا اما من الكالكليتر. opposite over hypotenuse يبقى هاف equals ساين 30 لسه جايبينها بهاف. كوساين 60 الكوساين عبارة عن ايه؟ adjacent over hypotenuse يبقى equals half plus كوساين 30. كوساين 30 يعني adjacent over hypotenuse يعني root 3 over 2. ساين 60 يعني opposite over hypotenuse برضو بروت 3 over 2. ركز كده معايا. half times x بhalf x. half by half equals quarter plus root 3 over 2 times root 3 over 2 ب 3 over 4. يبقى half x equals 1. أنا عايز أجيب الإكس، يبقى مشي الهاف بدل ما هي بالتايمز تروح برافو divided half. يبقى الإكس اللي هو عايزها equals 2. سؤال سهل ولذيذ وبسيط خالص. في letter B بيقول لي prove the straight line which passes through the points 0,5 و 3,2 is perpendicular to the straight line which makes an angle of measure 45 degrees with the positive direction of x-axis. ركز معايا ازاي نعمل ديت. احنا معانا two straight lines. معايا L1 ده فيه 2 points 0,5 و 3,2، ومعايا straight line تاني مديني الثيتا بتاعته 45 degrees. عايزني اثبت ان الستريت لاين دوت perpendicular على دوت. طيب اي سؤال فيه اثبات perpendicular او parallel يبقى ده من خلال السلوب. ازاي اجيب السلوب من خلال 2 points؟ قانون السلوب بيقول برافو y2 minus y1 over x2 minus x1. مين y2 مين y التانية 2، y الاولى 5 يبقى 2 minus 5 و 3 minus 0 تطلع نيجاتيف 3 over 3 تطلع بنيجاتيف 1. طيب M2 او السلوب بتاع السكند ستريت لاين ده بيجي من tan ثيتا طالما معايا انجل، يعني tan 45 وتان 45 بكام؟ برافو ب1. اقول له بقى ايه؟ since ان M1 السلوب الاولاني تايمز M2 السلوب بتاع الستريت لاين التاني نيجاتيف 1 تايمز 1 بنيجاتيف 1، طالما البرودكت اوف تو سلوبس بنيجاتيف 1 يبقى ده معناه ان التو ستريت لاينز L1 perpendicular to L2. هو ده required to prove، هو ده اللي انت عايزني اثبته. السؤال نمبر 4 A بيقول لي A B C D is a parallelogram. M is the point of intersection of its diagonals where A 3, -1 و C 1,7
find the coordinates of the point M. نرسم parallelogram ونسميه A B C D. البوينت اوف انترسكشن اللي هي M. هو مديني A 3, -1 ومديني C 1, 7 وعايز البوينت M أو البوينت اوف انترسكشن of two diagonals. هقول له كده since إن ABCD is a parallelogram يبقى therefore ال two diagonals bisect each other. استفاد إيه من الجملة ديت؟ إن ال M is a midpoint يعني في النص of AC. يبقى نجيب ال M يا مستر بقانون الميد بوينت اللي هو بيقول إيه؟ M x, y x1 plus x2 over 2, y1 plus y2 over 2. يلا بينا كده نعمل replacement نعوض مع بعض. 3 plus 1 over 2 ونيجاتيف 1 plus 7 over 2. يبقى point M اللي هو عايزها 3 plus 1 4 divided 2 ب 2. نيجاتيف 1 plus 7 ب 6 over 2 ب 3. يبقى point M equals 2, 3. سؤال سهل خالص. الجزئية نمبر B بيقول لي if A 2, 8 و B negative 1, 4 و C 3, 1 are vertices of a triangle ABC. Prove that in the triangle ABC is a right angle triangle at B. Number 2, the triangle ABC is an isosceles triangle. طبعا احنا ممكن نثبت ان هو right angle triangle at B من خلال درس السلوب. اجيب السلوب بتاع ال AB واجيب السلوب بتاع ال BC واقول له ان M1 times M2 بنيجاتيف 1 يبقى هو perpendicular at B يبقى هو right angle triangle at B. بس بعد كده لقيته ان هو طالب ان هو isosceles triangle يعني بالتالي احنا عايزين نجيب اللينس ويطلع ان في two sides are equal. يبقى من الاول خالص تعالى نجيب بقانون الديستانس ال AB وال BC وال AC ونثبت ان هو right angle triangle بالديستانس ونثبت ان هو isosceles بالديستانس. ايه قانون الديستانس اصلا؟ قانون الديستانس between two point square root x2 minus x1 power 2 plus y2 minus y1 power 2. هنجيب أول حاجة خالص هجيب الديستانس ما بين A و B negative 1 minus 2 power 2 و 4 minus 8 power 2. 4 minus 8 power 2 equals أدي السكوير روت bracket negative 1 minus 2 power 2 plus bracket كمان 4 minus 8 نقفل البراكت ونقول باور 2 equals 5. يبقى ال AB 5 length unit. يبقى بالتالي ال AB squared equals 5 power 2 25 square units. هعمل نفس القصة مع ال BC. ال BC equals x2 minus x1 يعني 3 minus 1 تبقى باور 2 و 1 minus 4 باور 2. دي 4 باور 2 ب 16 وديت ب 3 باور 2 ب 9. 16 و 9 25 تحت الروت ب 5 لينس يونت. يبقى ال BC باور 2 ب 25 سكوير يونت. كده مبدئيا انا خدت بالي ان هو هيطلع ايسوسيلس تريانجل. اكمل بس عشان هو عايز يثبت ان هو رايت في الاول. اجيب ال AC كمان. ال AC x2 minus x1 اللي هي 3 minus 2 power 2 plus 1 minus 8 power 2. دي 1 power 2 ب 1 ودي 7 power 2 49 root ال 50 اللي هي 5 root 2 length unit. فبالتالي ال AC squared equals 5 root 2 power 2 اللي هي هتطلع 50 square unit. ركز بقى معايا. في
في number 1 أو في الفيرست required هقول له كده since إن AC squared equals AB power 2 plus BC power 2 الكلام ده بيحقق Pythagoras theorem ده 50 وده 25 plus 25 هما الاتنين كده 50 يبقى معنى كده هوت التريانجل ABC right at B كده ده الطلب الأولاني. طب في الطلب التاني هو عايز ايه؟ في الطلب التاني هو عايز يثبت ان هو isosceles triangle فهقول له since ان ال AB equals BC equals 5 length unit يبقى therefore the triangle ABC is an isosceles triangle. سؤال جميل خالص. نشوف كمان اللي بعده. في 5A بيقول لي the triangle ABC is right angle triangle at B where AB equals 7 cm و BC equals 24 cm. Find the value of 3 tan A times tan C و sin squared A plus sin squared C. نرسم التريانجل ABC عشان أعرف أطلع الداتا من عليه. هو بيقول لي إن ال AB 7 cm وال BC 24 سنتيمتر. تعال نجيب أول حاجة AC. AC ده hypotenuse يبقى يجي من 7 باور 2 plus 24 باور 2 تحت السكوير روت فيبقى equals 25. يبقى مبدئيا كده ده 25 سنتيمتر. أول حاجة تجيبها تجيب الميسنج سايد. طلب إيه؟ طلب 3 tan A times tan C. ركز معايا ادي 3 tan A ادي انجل A. طب والتان عبارة عن ايه؟ opposite over adjacent. برافو يعني 24 over 7. طيب tan C ادي السي اهيت opposite over adjacent يبقى 7 over 24. لو انت شاطر مش محتاج تعمل بالكالكليتر. ليه؟ لان 24 over 7 وال 7 over 24 دولت multiplicative inverse لبعض. ال 7 هتكنسل ال 7 وال 24 هتكنسل ال 24 يبقى الاجابه equal 3. حسيت انت مش عارف ممكن تحط النمبرز على الكالكليتر تطلع معاك ب 3. طب الطلب التاني هو عايز ايه؟ هو عايز sin squared A plus sin squared C. بمنتهى البساطة خالص هات ساين A ونعمل لها باور 2. ماشي ادي البراكت ونبقى مجهزين الباور 2. الساين opposite over برافو hypotenuse يبقى 24 over 25 باور 2 بلس الساين C باور 2 برضو ادي السي الساين عبارة عن opposite over hypotenuse يبقى 7 over 25 باور 2. حطهم على الكالكليتر هتطلع لك الإجابة equals 1. عندك مشكلة؟ سهل؟ زي الفل. نشوف اللي بعده. السؤال الأخير نمبر 5B بيقول if the points 0,1 و A,3 و 2,5 are collinear. معنى كلمة collinear on the same straight line. Find the value of A. طبعا طالما ال 3 points دولت collinear يبقى ليهم نفس السلوب. فلو انا مثلا فرضت ان البوينت الاولى سميتها A 0,1 والB سميتها A,3 والثيرد بوينت مثلا سميتها C 2,5. طالما هما collinear يبقى السلوب بتاع ال AB equals ال BC او السلوب بتاع ال AB equals ال AC او السلوب بتاع ال CA equals ال CB. براحتك. السلوب بتاع اي اتنين بيساوي اي اتنين بس خد نقطة مشتركة. بلاش تاخد بقى النقطة المشتركة اللي فيها unknown والا هيبقى بتصعبها على نفسك. هتبقى صح بس بتخليها اصعب. فخلينا نقول since ان ال A وال B وال C are collinear therefore slope of AB خدت كده هوت ال unknown equals slope of AC. ليه؟ عشان ال AC تبقى ارقام ما فيهاش حاجه unknown فتبقى اسهل. يا مستر طب انا عملت A B و B C صدقني بقول لك صح بس انا بختار لك
الحل الأسهل. طب السلوب بتاع ال AB قانون السلوب y2 minus y1 يعني 3 minus 1 و x2 minus x1 a minus 0 equals السلوب بتاع ال AC 5 minus 1 و 2 minus 0. هنا هتطلع 3 minus 1 ب 2 over a وهنا هوت 5 minus 1 ب 4 divided 2 ب 2 over 1. بمنتهى البساطة أقدر أقول إن ال A هتبقى equals 1 إما باستخدام ال cross multiplication إما طالما ال antecedent equal ال antecedent يبقى ال consequent equal ال consequent أو طالما اللي فوق بيساوي اللي فوق يبقى اللي تحت بيساوي اللي تحت. بسيطة؟ بكده أصدقائي وصديقاتي نكون خلصنا حل محافظة القاهرة في امتحان الجيومتري 2021. أتمنى تكونوا استفدتوا وكنتوا بتحلوا معايا. شغلوا النوتيفيكيشن عشان أول ما أنزل لكم محافظة الجيزة توصل لكم على طول. أشوفكم على خير وإلى اللقاء.